يطيب لشاعرنا أن يعبر عن مكنون أحاسيسه ومشاعره، وها هو ذا يقدم قصيدة تنطلق وتحاول المشاركة لتقديم الثناء العبق لنبينا الكريم صلى الله عليه وسلم. الشاعر سعيد بن علي اليعربي يشاركنا بقصيدة شعرية بهذه المناسبة، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سعادة الشيخ راعي هذا الحفل المبارك، أصحاب الفضيلة، أيها المشايخ الفضلاء، أيها الإخوة والأخوات الأعزة، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. ماذا عساي أن أقول بعد هذه الكلمة المعبرة التي ألقاها الشيخ الدكتور حول هذه المناسبة العطرة، ولكنها دعوة كريمة من إخوة أفاضل أشرف بأن أكون فيها بينكم ملقيا قصيدتي هذه بعنوان ميلاد مسك الختام. ولد الهدى، ولد الهدى في خاطري تتردد، ولد الهدى في خاطري تتردد، والنفس يغشاها سرور سرمد. ولد الهدى، ولد الهدى، والقلب بين جوانحي مستسلم فمسبح وممجد. ولد الهدى والكون تشرق شمسه، فالنور ملء جهاته يتوقد. ولد الهدى والكون تشرق شمسه، فالنور ملء جهاته يتوقد. عيناه، عيناه ناظرتان نور حبيبه، ونجومه شوقا ترق فتسجد. لملا وميلاد الهدى آياته مسطورة فبها الزمان يغرد. لملا وميلاد الهدى آياته مسطورة فبها الزمان يغرد، متهجدا بسموها وكمالها، وكذاك يغترف السنة المتهجد. ولد الهدى، ولد الهدى، والأرض تقذف بالردى، ويد الرذيلة في الحياة تعربد. والناس إما سيد متغطرس كبرا، وإما كادح مستعبد. يا سيدي، يا سيدي، ذكراك طيب نشرها في كل عام بيننا تتجدد. ماذا سنحكي عن شمائلك التي، ماذا سنحكي عن شمائلك التي للمكرمات وللفضائل مورد. مورد الجود، الجود أنت سماؤه وبحاره، والحسن جوهره اليتيم المفرد، والعدل أنت ضميره ونصيره، والصبر أنت له الملاذ الأوحد، والدين أنت عموده وقناته، عز الحمى إن عز فيه السيد. والدين أنت عموده وقناته، عز الحمى إن عز فيه السيد. والرحمة المهداة أنت نبينا للعالمين، فأي خير يولد؟ القائد الفذ الذي لا ينثني يوم النزال، بذا المواقف تشهد، بذا المواقف تشهد. القائم الليل المسبح ربه، الذاكر المتوسل المتهجد، الصادق القول الأمين المجتبى، الجامع الكلم الشفيع الأوحد، المنقذ الدنيا بآي الذكر من سبل الضلالة، والإمام المرشد. ماذا يقول الشانئون، ماذا يقول الشانئون؟ ألم يروا كم آية لجلال نورك تسجد؟ لا، لن يضير الشمس عين عميت، ستظل رغم عمى العيون توقد.
هم يحسدون علاك، هم يحسدون علاك حين تساقطوا، ولطالما أخفى الكمال الحسد. دعنا نريهم من علاك منائرا إشعاعها يا سيدي فبه اقتدوا، مستمسكين بما تركت من الهدى ومبلغين هداك من لم يهتدوا. نتعهد الذكر الحكيم تلاوة وتأملا فيما يذم ويحمد. جيلا من القرآن نقتبس السنا إيماننا ويقيننا متجدد. يا أمة الإسلام حسبك غفلة وتوحدي، إن الطغاة توحدوا. ربي على القرآن جيلا واعدا بالخير، إن المجرمين توعدوا. واستلهمي نهج الأولى من أيدوا دين الإله وبالمكارم أيدوا. وخذي بأسباب السعادة تسعدي، فالمجد يرقى والمعالي تصعد. يا سيدي الكلمات تنفد، والهوى في مهجتي لك لا يغور وينفد. أرصدت لله اليراء ولم أزل بقصائدي لك سيدي أتودد. ما غير هديك نستضيء بنوره، ظل الذي بهداك لا يسترشد. لله نهديك السلام تقربا وصلاة ربي يا حبيب نردد. صلى عليك الله مسك ختامه ما أنشد الشعر الندي المنشد. والآل والصحب الكرام ومن مضى مسترشدا نعم الهدى المسترشد. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.